السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم كيكة tranche كتجي زوينة وبنينه وهماويه، كتكال بالمعيلقه. فرجه ممتعة، نخليكم مع المقادير. عندنا 5 ديال البيضات، يكونوا بحرارة المطبخ ويكونوا بيضات كبار. قبصه ديال الملح لتصحيح الذوق، كاس سنيده، نطلعوا الخليط مزيان، تنطلعوا البيض السنيده نطلعوه مزيان، عاد نبداو نزيدو الزيت تدريجيا. صافي كنبقاو نزيدو الزيت بشوية بشوية وحنا كنطربو تيولي الخليط مزيان حتى كنطلعوه مزيان. تجي الكيكه ديالنا خفيفة وهشيشه. حتى كنكبو الكاس ديال العنبه كله، كاس زيت عنبة، تنخوي الكاس كامل ونبقى نطرب. من بعد الزيت كنزيد كاس ديال القهوة. كاس ديال القهوة كنطبخو، كاس اما ديال سريع الذوبان نديرها في الكاس ونخوي على الماء طايب ونخليها تطلق ونديرها، ولا ندير قهوة مطبوخه. كاس عنبة ديال القهوة، وكندير شاشيه ديال الكاكاو وكنغربلها باش ما تكورش ليا، ندوزها في الغربال الرقيق باش ما تكورش. صافي كنبقى ندير غير بالعصيه ديال الخشب، حيت مطلعه الا درت الرابعة عاوتاني غنخسرها. كنبقاو نحركو بشوية بشوية حتى كندخلو الطحين وندخلو هذاك الكاكاو. انا درت الكاس الاول، نقول لكم شحال هزت ليا ديال، غنعبر بالكاس ونقول لكم شحال هزت ليا. فيها شاشيه وحده اخرى ديال الكاكاو باش اللون ديالها يجي بحال هكا كحل وباش تجي زوينة. 3 الكيسان ونص ديال الفورص، فورص من طبيعة الحال نوع جيد ديال الحلويات، و3 الخمارات كندير فيها 3 ديال الخمارات. كندير معلقه ديال الخل، كتجي يا سلام ما شهيتكم فيها. ديال على هذا الشكل بحال هكا كنرسمو 8، نشوفوا واش تكتبات ولا لا. الا تكتبت لينا 8 صافي العجينة الخليط راه هو هذاك. كنديرها في لاطا على قد هاد القياس وكنسرحها كلها فيه، ملي كطيب عاد كنقطعها ونشكلها. انا نسرحها في اللاطه كاملة وندخلها للفران. اللاطه ما تفرشوا لا الورقة، اما تدهنوها وترشوها بالفورص، دهنوها بالزيت وترشوها بالفورص على حسب متوفر. سرحتها على اللاطه بحال هكا كلها، لاطه كبيرة اللي كندير فيها الحلوى وندير فيها ديال الفران، لاطه كبيرة ديال الفران باش ودابا ندوزو نصايبو الكريمة. 2 كيسان ديال الحليب والشاشيه وحده صاينه ديال الكاكاو، كنخلطها مزيان باردة، عاد نحطها فوق البوطه طيب. وجوج معالق ديال المايزينا، 2 معالق، درت جوج معالق ديال crème pâtissière وجوج كيسان ديال الحليب وسميتها الشاشيه ديال الكاكاو. صافي نخلط هادشي مزيان عاد نديرو فوق البوطه. والسنيده 3 المعالق ديال السنيده. الحلاوة على حسب الذوق، اللي كيبغي الحلاوة يدير 3، واللي ما كيبغيش الحلاوة يدير غير 2. كتبقى بحال هكايا جارياش ما خاطريش، كتجي بحال الكريمة، ما تكونش ثقيلة ما تكونش خاطره. وكنزيدو فيها الشوكولاط، الشوكولاط كنزيدو 3 دراهم 2 دراهم الشوكولاط كالا. صافي كنطفو البوطه عاد كنديرو، وكنزيدو فيها الشوكولاط دانيت. كنديرو هادشي وهي باقا سخونة، كنطفو البوطه ونكبو هادشي فيها ونخلطوه مزيان ونحطوه. وهنايا طبخت القهوة ودرت فيها السكر، كيكة سخونة والقهوة باردة، كنطبخهم ونخليها تبرد ونسقي بها، كنسقي بها الكيكه ديالي، كنسقيها مزيان. قهوة حلوة دايرة فيها السكر. نسقيوها كاع بسم الله. بعد ما سقيتها بالقهوة غندير دابا الكريمة، قسمتها على النص، ندير قد هاد النص قد هاد النص، ندير الكريمة ونحط فوق منها النص الثاني، نوزع عليها داك الكريمة كلها اللي صيبت على النص. كنخلي باش ندير التزيين من الفوق. بعد ما كبيت قسمتها على 2 ودرت الكريمة الوسط والكريمه الفوق، النص هو النص ديالها هزيتو حطيته هنا وقاديت الجوانب، ووزعت الكريمة الاخرى اللي بقات عندي فوق منها. وغندير التزيين على حسب الرغبة، ديري الكوك، ديري الكاوكاو، ديري المكسرات، المكسرات اللي عندك ديريهم، كتجي زوينة وتجي رطبه وتجي بنينه وتجي. وهذا هو الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، فرجه ممتعة، كتجي رائعة وتجي زوينة، كتكال بالمعلقه ولا بالفورشيط كتجي زوينة، كتجي يا سلام المذاق ما نقول لكمش كيف داير شي، كتجي طبقات.